البنات، صباح النور. هذا هو فطوري. كنتسنى الصديقة ديالي، غنتغداو ensemble وغادي نمشيو لواحد المول. هانتوما تانتوما غتكتشفوه معايا. البنات، هاد الخضيره، هذه الصوبه، هذا ما غاديش ندير عشاء المرقه ولا شي حاجه. غادي ندير، لقيت عندي هاد الخضيره كتطلق للصوبه، غادي نقردها tranches، غنديرها تسلق وغادي نطحنها في Moulinex وكندير عليها من الفوق فرماج احمر باش كتجي زوينه. عينا البنات، المرقه طلعت في الراس، الليدام، لا اله الا الله. دابا الحال نيت سخون، يبغي بحال هادشي خفيف، صويبه وشوية البيض مسلوق. بارك الله يجعل شي بركه، يبات الواحد خفيف حتى لغد ليه الصباح يقدر يفطر مزيان. دابا غادي نقطع هاد الخضيره tranches كي قلت لكم، غادي نسلقها، نطحنها في Moulinex، من بعد كعاد كندير فيها العطريه وشوية الربيع، ما كنكثرش العطريه بزاف. المهم البنات، نتوما راكم معايا، غادي تشوفوا كلشي. غنقطع الخضرة وغتشوفوا ملي غنديرها تسلق وكلشي. البنات، دابا راه نتوما عائلة ديالي، كن partager معكم كلشي. البنات، ها هي دابا قطعت الخضيره، غادي نديرها تسلق شوية البنات. المهم البنات، نقول لكم واحد القضيه، ديما الخضرة ما تسلقوهاش بزاف، ما تعطيوهاش طياب بزاف باش تستافدوا من دوك les vitamines. عندك هي والعدس البنات، العدس ما تعطيوش طياب بزاف، اصلا العدس كيطيب دغيا باش تستافدوا من دوك les vitamines اللي فيه وكل شيء البنات. المهم حنا كنفيدوا بعضياتنا. الخضرة خاصنا نستافدوا من دوك les vitamines اللي فيها، حيت الا مشيتي تسلقتيهم بزاف. انا كانت قالت لي واحد ال médecin الله يذكرها بخير، قالت لي العدس ولا الخضرة حاولي ما امكن ما تسلقيهاش بزاف. وتا دابا يا شتيو في les légumes sautés وداك الشيء، من الاحسن يتبخروا les légumes، يتبخروا وما تخليهمش يتسلقوا بزاف. هي كاين اللي عند بالو الا تسلقوا بزاف راهم كيطيبوا دغيا، راهم لا البنات، خليو ديما شوية باش يبقاو دوك les vitamines. البنات، هي الخضيره تسلقت ماشي بزاف، ربع ساعة ما كاملاش، ودابا غادي نطحنها في Moulinex. Moulinex البنات العادية جدا. ها هي البنات Moulinex شللتها، واخا انا الماعن ديما نقيين، mais ضروري كيبقى داك الوسواس ديال تشلل، ما كتعرفش شنو كاين، بدو شي حاجه. اشتيو البنات، والله الا انا جافيل خاصهم يخلصوني على شحال كنستهلك جافيل، وكيعجبني والله البنات، هو اللي تيبرد ليا القلب. واخا يكون زعما كاينه produit ما عرفت كي داير، ضروري ما نعاود بجافيل من الفوق، سواء في هنايا الكوزينة ولا الحمام، هو اللي كيبرد ليا غديدي. وحتى في الجليج، شتي الجليج بدي يكون غندير تسيقه، واخا ندير تيد وهذا، وضروري هو من الفوق، وعاد نكب الماء. وكنحس بواحد الراحة نفسيه. المهم ها هي Moulinex ديالي دابا هي اللي غنطحن فيها الخضيرات ديالي باش نديرو صويبه. البنات ها هي الصويبه ديالنا وجدات خاكره، كتحسي غير بالخضره هي اللي كاينه. خيزو ولا داك البورو ولا القريعه ولا كل شيء. مع العلم الخضرة راني ما سلقتهاش بزاف باش نستافدوا منها. دابا غادي نحطها في جبيبينيات وغادي ندير الفرماج احمر. الفرماج احمر على حسب الذوق، كاين اللي كيبغيها بالفرماج احمر وكاين اللي كيبغيها ياكلها غير هكاك. هنا البنات درت الكفويته والصوصيص اللي عندي باش يتشواو في هاد الشوايه زوينة يا البنات ديال الضو، دغيا دغيا كطيب. يعني هذا بحال حتى الا كان عندك شي غرض تخرجي تقضيه ولا شي حاجة، كتجي دغيا دغيا ديري الحيمات اللي عندك يطيب شليضه تيبغى ديها ولا معشيه. ها هما البنات شوفوا دغيا تشواو دغيا دغيا، اكله صحية. انا je préfère à mille fois اللهم الشوايه ولا القلي. ايوا البنات هادشي عشيوتنا خفيفة، déjà راه حنا باقيين شبعانين من هذاك تبارك الله الغدا اللي تغدينا دخلنا في حالنا. المهم واحد كيبغي يتعشى عشيوه خفيفة. حيدت هادو اللي طابو البنات وباقيين هادو، نتوما موالين الخير. حنا كنبارطاجيو الافكار مع بعضياتنا، الواحد كيعيا. هنا البنات هذه ال salade الا بغيتوني نشاركها معاكم في المرة الجاية ان شاء الله ولا وقت ما بغيتو، كتجي زوينة في هذا الحال سخون ومكونات ساهلين بزاف. كان عندي شوية ديال اللوبيا خضراء ما بانتش، ما عرفتش غتبان لكم، اللي كانت عندي déjà مسلوقة. الخس حتى هو كان عندي، ال maïs، شوية الفرماج، شوية ديال الحوت حتى هويا المعلب كان عندي، و l'avocat، maïs، وهنايا هذا التفاح حتى هو، وخلطتهم. كتجي زوينة مبرده في هذا الصيف، تقدروا ترافقوها مع عصير ولا مع شي حاجة. انا هذه درتها ليا انايا غادي ناخذها. المهم البنات شاركت معاكم النهار ديالي من الفطور للغدا العشاء. البنات دابا مع الصهودات الواحد كيبغي شي حاجة خفيفة. وهنا البنات غادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم ان شاء الله، وتنتلاقاو في الفيديو الجديد ان شاء الله. الله يخلينا على خير.